يا الايام والوقت اللي تبدل، عياني التخمام طاحت صحتي طوالي الهم. شوية كمان انا ما قديت نحمل، واش عطاتني هذه الدنيا، بزاف اصحاب وداروا عليا، ما كاش اللي سقسا غي شوية. لا قسيت ماشي بيديا. يا الايام والوقت اللي تبدل، عياني التخمام طاحت صحتي طوالي الهم. شوية كمام انا ما قديت نحمل، قلبي حنين شفني المسكين، راني عايش محصور بين نارين، ماشي غرضي دارتها الظروف، كل شي تلعب المكشوف. انا اللي شربت المر، انا اللي في حياته تغدر، حسنو عوني قلبي تدمر، حكاية طويلة شيقتني نحضر. سكوربيو خويا نعطيك 5 ملايين، صوره لي، عطية طريحه، فرحني فيه، وجيب لي التليفون اللي داه لي. عرفت اخو من؟ خو بوي هذاك الحراق ال clochard. ايوا من بعد راك خايب منه؟ jamais، مادام عندي سكوربيون صاحبي كاع ما نخافش. امالي غادي نختار ال C. تختار ال C؟ راك تكسر l'option C ما كاش. عمالك ما عرفتنيش؟ ما عرفتكش. نوض نوض. اييه هيا الله ينعم نسوان. c'est bon ماشي مشكل. حقا السلام عليكم جاري. سلام الله جاري، دقيقة الله يحفظك. أمانة خلت عليك الزوجة تاعك. روح نسوم لك. روح روح روح. تحقر الناس ويزيدوا يخلصوك بالدراهم وتضرب الناس. علاش شكون اللي قال لك هاد الهضرة؟ كاع اللي هضروا. هي قالت لك. رضا ولدي اروح تعشى. راني جاي ما. كي راك؟ كي راني. ليه قلت كاع ربي تدخل بكري وصح؟ انا ما دخلتش بكري دروك؟ مالك راني نشوفك مقلق، راني نشوفك وجهك مقلوب، ماكش كاع غاية. مانيش مليح، انت تاني ماكش غاية. اولدي وانا كي ما نشوفكش غاية بالسيف نكون ماشي غاية. وراي بنتك تجي تتعشى؟ هذيك المقلوعه والله ما بغات تتعشى كاع النهار، هي مقابلت لي التليفون. ما عرفت مالها تاني هي، هذه عين قبضتكم. ما كي راني نبان لك انا. قول. والله ما عاجبتني حالتك كاع. علاش؟ راني نبيع la drogue؟ راني clochard؟ شنو راني ندير؟ ندور بالناس؟ شنو راني ندير؟ راك دير كثر من هكا ولدي. انا بغيت نوصل لهاد الهضرة، تما راكي سامعه عليا هضره. انا ولدي حقار، تحقر الناس ويزيدوا يخلصوك بالدراهم وتضرب بالناس. علاش شكون اللي قال لك هاد الهضرة؟ كاع اللي هضروا. هي قالت لك. هي دروك غادي نتفاهم معاها ونجي. اروح انا خلي اختك، اروح. كيفاش انتيا راكي تقولي لما بلي انا ضربت الناس بالدراهم؟ فهميني فهميني، قولي تما راكي تجسي عليا. اطلق اختك، اطلق اختك، خليها حقا تحقا غير اختك. صاي بنتي صاي، ما تبكيش. بيه بابا؟ راك تشوف في حالته. ما عرفتهم شكون؟ هذه خدمة la police، ما تدخلش روحك. كان ما نجبدهمش بالواحد اقسم بالله ونشرب من دمهم ما هناش خاطري. ما تزيدنيش همك تاني، غير هم خوك بزاف. خلاص calmer روحك شيخ، مش معايا روح. هضر واش كاين؟ l'affaire هذه دايرها كاع موساكس، هو اللي قدرها من سكوربيو باش يضرب خوك، كاع les guerres portables يخونوا خوك. سكوربيو اكسور، سكوربيو هذاك الرقيق هذاك اللي لعبها شيخ تاع جيدوكا، القط هذاك وما على باليش ويزيد عليها. هذاك هو. اسمع، هذاك وليد خالته انا صاحبي، مانيش حاب نبني عليه وندي ذنوبو. اكسور ماني متاكد. اسمع، على بالي بلي تدي وتجي في الهضرة هكاك وجا راك sûr؟ راني sûr 100%. سما هذاك هو مول دعوتي كل حاجة. لا صح. هاكا شي صوالح هكا صحيح. سكوربيو سقسيك معليش، تكلمي قدام ولدك بيته هلكه غادي نطفيه. اسمع حسني خويا، كنت عشق عطيتك قلبي وكنت حبيبتي وعليك مغبون. ساعة انتيا يا بنت ما لعبتي ال rôle، انتي نكاره وقلبك خاين. وما لعبت ال rôle وراحت. eh oui كي راحت ما غاديش تردها اخويا، ما غاديش تقعد حزين. déclarer لامك، راه الله يبارك عندكم دار شابه، امك راهي وحدها مخليها في سيمانه ولا سيمانتين، القى حل. دروك ربي سبحانه كتب لك هاد الغريان، كي غادي دير؟ والله ما لقيت وين نصد به، ما عرفتش علاش ما تلقاش حل وتقول لامك الحقيقة. راك مهبول نتايا، باغي ما تبرى مني؟ شكون ما غلطش في هاد الدنيا؟ وزيد بزيادة ولدك لو كان يكبر ويسقسيك على امه la réponse شايله. رضا كون جات امه ام ما تسمعش في كبدتها وتحرك. انت اللي اختاريتها، وشحال من خطره نصحتك وقلت لك خطيك ما تخرجكش هادي، وانت درت لي راه في راسك ودخلت فيها حيط دروك. اودي عماتني كنت نبغيها، دروك صرا اللي صرا، ما نقعدش نحاسب في روحي على حاجة فاتت. بدل عليا الموضوع. ما نبدلش الموضوع، وما تنساش باللي انت ولد خالتي وخويا اللي ما جبتها ليش امه. مشكلتك هي مشكلتي ونحس بك. دروك نخمو positif، لازم نلقو حل لهاد الصغير ونشوفوا واش نديرو. واش من حل؟ والله ما على بالي، بصح علاه ما تعطيش كاش عايله مترفحه تتبناه وديرة ولدهم، وهكا تهنى كاع من هاد المشاكل ودير حياة جديدة. راك مهبول انت، ما عندكش ولاد، على بها ماكش حاسب بيا. ولدي يقعد عندي وتا واحد ما يراي عليا. على بالي بلي راك مساتيري. المهم اليوم راني معروض عند امك. اما اختي راهم عيطوا لي قالوا لي خالتك راهي مسحقيتك. على باليش واش كاين، على باليش غادي تقول لك، غادي تسقسيك عليا كيما العادة. كون جات امها فهمتني كون ما رانيش في هاد الحالة. المهم انا نبدل نروح ندوش ومن بعد تلاقوا صاحبي. يا اختي مالكي راكي سامحه في روحك كاع كيما هاك؟ خلي البير بغطاه. علاه؟ القلب راه مهموم. يا على اختي نوضي حلي على خوك خفي. مالكي اختي عندك زوج وليدات الله يبارك، سامحه في روحك، les yeux cernés، مالكي دايرة عمرك كاع كيما هاك؟ ام غودتني دا رضا. يا ايوا سلام. بسم الله، سمحت مغودتني رضا. هل علي شيطان اما. سلام ما تسلمش على خالتك. كي راكي خالتي؟ ça va يا دير ça va الحمد لله. وراه بلومبو؟ ايه راه في 3 ايام ما بانش، وقالوا لي راه مع وحده clochard. عاودي ما ديريش على هضره الناس. مالكي خالتي؟ يا رضا ولدي انا خالتك وعيطت لك باش نقول لك على راك غابن مهمتك. انا راني غبن فيها؟ هي قالت لك ياك. عاودي ما ديريش عليها مالكي، انت راكي اختها وتعرفيها خير مني. امك كبراتك وردتك راجل باش ماش تردي لها المشاكل باش تكبر وتخدم عليها. تما رديتوني تاع مشاكل. ارواح عطيني دروك حل انتيا واعطيني solution. خدم على روحك ودير حرفه وكل وجيب لقمة حلاليه وتزوج ودير وليدات كيما الناس وفرح ميمتك. ولدك راه خدام، راه عنده حرفه، راه عنده situation، ياك رانا كاع في الهوا سوا. وزيد بزيادة هذه هي حالة اللي ما عندهاش بوه. كانت الراجل امه الناس راهي معلقه فيا ديكي، كي حسبتني راني هاني الضمير تاعي راه انبني مازال ليومنا هذا. كبرت بال choc. ما تقولش هكا ولدي، غلطه صرات وكنت صغير وما تعرفش. راني عايش بها خالتي وراهي في راسي، ما غاديش دروك انتيا تجي تبدلي لي عقليتي، تبدلي لي l'idée تاعي. صاي انا فاتني ال train وانا صغير. بعد بلي انا maison ما وسمعت فيها على خاطر. اي وحده تاع الليل تعقي عليا تدخلي دروك شي راكي enceinte. بعد عليا ما تضربنيش، نهار اللي تعقد عليا وتولي ما تسمعش كلام امك تما نولي نصمت لك. راني فتح عليك، راني بالحلال معاك. فتح عليا ما عقدت عليا، ما عرفتني على والديك، الناس كاع راهم عايشين. déjà انا كرهت حياتي معاك، و déjà نخرج دروك وما تحكمش فيا. نهار اللي تولي تحكم في روحك وتبعد على والديك وتكون راجل تما كي نحكم فيا. هاكا عليا ولدك، راني خارجه وما نوليش. انا الشيطان. واش بلومبلو؟ شكون معايا؟ بوي معاك كيفاش تكون معاك؟ Ça fait longtemps بوي صاحبي. Ça fait longtemps. اسمعني مسحقك، عندي هضره معاك. ما كاش مشكل، وين بلاصة؟ تلاقاو كيما مضاري في بلاصة قديمة الا ما زدتش شافي عليها. OK. منك يا دنيا كي نتفكر سنين فاتت عليا وانا مودر، سنين فاتت عليا وناقصة من العمر. منك يا دنيا كي نتفكر سنين فاتت عليا وانا مودر، سنين فاتت عليا وناقصة من العمر. يا دموع عيني القلب تعمر، صغار وكبرنا والهم معانا كبر، تعكست الايام في دينا وراها غي تتزير. يا دموع عيني القلب تعمر، صغار وكبرنا والهم معانا كبر، تعكست الايام في دينا وراها غي تتزير. ما تسواش انت يا دنيا، درت الشر في قاع الناس، وفي النهاية انت فانية ندو منك غي وجع الراس. ما تسواش انت يا دنيا، درت الشر في قاع الناس، وفي النهاية انت فانية ندو منك غي وجع الراس. مع الايام والوقت مشينا دار هذاك الزهر، يا ما جرينا ويا ما عينا وشربنا من كاس المور، تمدت لينا يد حلينا ولا ضمت تصدر، ولا واحد سال علينا ولا جابلنا اخبار، ملقيناش اللي يبغينا قاع عطاونا بدهار. شاكي داسة يا دنيا علينا قولي للمكتوب يهدر. ما تسواش انت يا دنيا، درتي الشر في قاع الناس، وفي النهاية انت فانية ندو منك غي وجع الراس. ما تسواش انت يا دنيا، درتي الشر في قاع الناس، وفي النهاية انت فانية ندو منك غي وجع.